خلي كاع التلاميذ خليني بوحديكم. ها؟ انا غنمشي معاكم دابا، ياك؟ وغنمشيو للدار. لا، السلام عليكم متابعين صفاء مروان، متابعين صفاء مروان، الناس اللي كتنتقدني ملي كنحط شي فيديو فيه الموسيقى، راه البنات عزيز عليهم ينشطوا. للاسف حتى ملي كدير شي فيديو فيه القران او لا اناشيد كتجيني عليا copyright. باش نفهم بزاف ديال الناس، راه بزاف ديال الفيديوهات اللي فيهم القران، لان للاسف الناس اللي كيديروا القران في يوتيوب كيديروه باش يتخلصوا عليه. يعني كتلقى اي شيخ ولا اي واحد كيقرا، اي مقرئ كيقرا القران، كتلقى حط الفيديو ديالو كيقرا فيه القران وداير عليه copyright. يعني copyright باش ما يهزو حتى شي واحد. هادشي علاش كنقلب على الحوايج اللي هما ما فيهمش copyright وفي نفس الوقت تينشطوا معاهم البنات. اما الناس تيقولوا لي عندنا البنيات ما ينفعوا ولا عندهم القران، انا اللي تنقرا راني في وسط القسم دابا. يلا نديرو غير كاميرا، يلا دير واحد الناس زيدو، دير لهم واحد هكا. يلا زيد زيد، اجي زيد زيد. صافا، انت بارك عليك من الماكله. يلا غادي نمشيو، يلا سدير 200، غنمشيو شي خرج. يلا تحياتي.